العراقي. نزار، احكي لك بالصراحه. اي. شركات الانتاج قصرة وتقصير ما صاير. ليش؟ ليش؟ مو انت فلوس خير من الله، ليش انت قصروا؟ ابو شركة انتاج، تريد عمل يجيك مرة ثانية؟ إيه؟ اشتغل صح. لا، لي عمل بخير. زين، عملكم الاخير ليش هو صرف وهو من خير؟ انت قلت بس اكو تقصير صح من شركة الانتاج، بتحمل السالم كان يصرف من جيبه على المسلسل. محمد السالم، شوف، محمد السالم صرف من جيبه على شنو؟ على اللبس، صرف على المكانات، اللوكيشنات. إيه. الولد بس هم اكيد كاتبين فلوس ال location، مو محمد يجوز صارف، يجوز كاتبين غير، الله اعلم. جاوبت غير ورقة وقلم جايب اليوم انا، صح يا شايف تكذب، غير نريد نعرف صرفه وهيك، الولد قاعد يشتكي. انا قاعد قوي هو. قاعد احكي لك اياها صراحة. اي، هم هيك كذبوا ما كذبوا، حتى احنا بس نريد نعرف، احنا عندنا تساؤلات لان محمد قال جاي اصرف، ومن الخطا انه هو يصرف لان هو انتاج. انا جاي اجذب لك اياها وين؟ الملعب. الشركة. الشركات الانتاج. احنا قلنا نحشف على شركات الانتاج. قناة نريد.